لما تسأل أي حد من باب الشعرية والجمالية أو أي مكان قريب من منطقة الظاهر عن جامع الظاهر بيبرس، يقول لك المذبح القديم. طب هما ليه بيقولوا على الجامع المذبح القديم؟ تعالوا نعرف حكاية جامع الظاهر بيبرس وليه تسميته بالمذبح القديم. جامع الظاهر بيبرس من اسمه كده اللي بناه السلطان المملوكي الظاهر الناصر بيبرس البندقداري، بناه سنة 1266. الظاهر بيبرس من المماليك البحرية، وهو رابع سلطان مملوكي حكم مصر وأطول سلطان حكم مصر، حكم تقريبا 17 سنة. الجامع ده يا جماعة اتقفل واتمنعت فيه الصلاة وإقامة الأذان وإقامة الشعائر أكتر من 200 سنة، وكانوا بيستخدموه في حاجات تانية غير الصلاة. إزاي بقى؟ الجامع ده سنة 1798 لما جت الحملة الفرنسية مصر، استخدموا نابليون مخزن للسلاح والذخيرة ومعسكر للجنود الفرنسيين. ولما خرجت الحملة الفرنسية من مصر وتولى محمد علي الحكم، استخدم الجامع كمعسكر للجنود الأفارقة اللي كانوا في مصر، وبعد كده استخدموا مصنع للصابون. ولما جه الاحتلال الإنجليزي سنة 1882 حول الجامع لمذبح وسلخانة لخدمة الجيش الإنجليزي ومعسكرات الإنجليز في مصر، وفضل الجامع مذبح وسلخانة للإنجليز لغاية لما الإنجليز خرجوا من مصر نهائيا سنة 1956. بعد كده الجامع اتقفل، ما بقاش حد يستخدمه في أي حاجة، لا في صلاة ولا في أي حاجة، لغاية سنة 2007 لما قررت الحكومة المصرية إنها ترمم الجامع وتعيد بناؤه من جديد على الطراز المملوكي. وفعلا تم ترميم الجامع، تقريبا قعدوا يرمموا فيه أكتر من 13 سنة، وافتتحوا الجامع للصلاة ولإقامة الشعائر سنة 2023، والجامع تحفة على الطراز المملوكي.